السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc اليوم غنشوفو كيفاش نقدرو نزيدو fournisseur جديد l'application. الا كنتي كتعامل مع fournisseur ات وتيتسجلهم عندك في l'application، كتجي هنا كتكليكي على bouton ديال fournisseur ات، كتكليكي على fournisseur جديد، كتدخل السمية الا كان سميت شركة ولا سميت fournisseur على حساب انت والاختيار ديالك. ومثلا هنا امين مول ال chargeur ات مثلا. هنا نمرة التليفون ديالو مثلا نقدرو نديرو 06 23 90 89 70. وهنا بغيتي تدخل شي ملاحظات على هاد ال fournisseur تقدر تخليها خاوية، ماشي مشكل. Donc هنا كتكليكي على زيد fournisseur، كيطلع لك هو الاول، ها هو هنايا، وكتقدر تشوف les détails ديالو كاملة. Donc السمية، نمرة التليفون، معلومات كاملة.